السلام علیکم دوستانو، یو داسې مزیداره ویډیو د سره شیر کوم چې په هغې کې یو سوډانی وړوکی کاري صاحب ماشومانو ته په داسې طریقه په داسې انداز د قرآن درس ښیي چې ستاسو عقل به حیران شي او تاسو به ډېر زیات متاثره شئ. ما په زندګۍ کې په لومبي ځل داسې ویډیو وکته، زه خو ته ډېر زیات متاثره شوم. امید لرم چې ستاسو به هم ډېره زیاته خوښه شي. راځئ چې دا ویډیو وګورو. لا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. ومن يعرض عن ذكر ربه نسلكه عذابا صعدا. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير عما يشركون. أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. واتبع هواه فأرضاه. وما تلك بيمينك يا موسى. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. ثم هو يوم القيامة من المحضرين. ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون. فنبذناه بالأراء وهو سقيم. فاجتباه فنبذناه بالعراء وأنبتنا عليه شجرة من يقطين. فأما الذين كفروا فلن تكن آياتي تتلى لكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. أي يضان حملهن فإن أردان لكم فآتوهن أجورهن فأدخلوا نارا ولم يجدوا من دون الله أنصارا. لولا يعذبنا بما نقول. يعذبنا الله بما نقول. حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير. بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب. وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم عبد الأواب. حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا. وما كنا نهلك القرى إلا وأهلها ظالمون. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير عما يشركون. واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم. كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى ويؤخركم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا. فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله. فكذبوه فإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين. أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان. لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا. أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك لتشرك به. ثم هو يوم القيامة من المحضرين. ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون. ثم الجحيم تحريم مستقيم. وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان. حميم والكتاب المبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده في الغيب.
إنه كان وعده مأتيا لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم يسمعون فيها بكرة وعشيا قل قد لا ترد موضوعه أم يجعل له ربها عالم قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسلمين قال أولو جئتك بشيء إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوا وآمنوا بالله وأنه وقت التكليف كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون إنا كذلك